مرحبا واهلا فيكم عن جديد بقناتي. فيديو اليوم راح يكون فيديو unboxing ومن brand اسمها Daisy. هذه ال brand كمان بتقدروا تلاقوها على SHEIN. ففي عنا two boxes، اذا حابين تشوفوا هدول ال item خليكم عم بتابعوني. بس قبل، للناس اللي اول مرة بتشوفني، مرحبا، انا اسمي رنا. قناتي بنعمل فيها فيديوهات عن ال fashion، ال makeup، تلبيق الاواعي مع بعض، فيديوهات unboxing وشغلات تانية كتير. فاذا كانت هاي المواضيع بتهمك، please ما تنسي تكبسي على زر الاشتراك، صورة الجرس، لحتى يوصلك message اول ما بينزل كل شي جديد بهاي القناة. وهلا يلا نشوف الفيديو مع بعض. okay، وهلا عشان ننوع اخترت كمان هذا القميص اللي هو قميص خفيف لونه أزرق ومخطط بالأبيض. طبعا القميص المخطط اللي مثل هيك ضروري يكون عندكم، وخصوصا بهدول الدرجتين، لأنه راح تقدروا تلبسوهم على كثير أشياء. يعني أنا مفكرة ألبس هذا القميص على مثلا بنطلون بيج، قد ايه بيطلع ال combination حلو وشيك و elegant. فبنصحكم يكون عندكم هذا القميص، بس I think اني انا جبته شوي كبير. انا جبته ب size X small، هذا X small وكتير راح يطلع واسع، so خدوا هذا الاشي بعين الاعتبار. بس overall القماشة تبعته كتير حلوة ومرتبة. وكمان قطعة تانية اللي هي teddy coat، بيجي قصير باللون البني. okay، هيك شكله من جوا. خليني اقيسلكم اياه على السريع. طبعا انا بس اقوي قلبي بتلاقوني اشتريت خلص. هذا هو شكل هذا ال coat، كلون كتير حلو، الدرزات اللي عليه كتير حلوة، بس مش عارفة إذا راح أحبه فعلا، راح ألبسه فعلا ولا لا. فاحكولي شو رأيكم. ما بعرف صراحة إذا راح أحبه ولا لا، بس هداك الأبيض أنا كتير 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 حبيته. هذا بدي أنت تحكولي شو رأيكم فيه، حبيتوه أو لا. نيجي هلا لا هسه كل هذا كل الأكياس فيه كبيرة. نيجي هلا لهاي ال training اللي هي sweatpants و hoodie باللون ال gray، بيجي معها طاقية من ورا، قماشتها كتير حلوة وتقيلة مو خفيفة. وأخدتها ب size، وين ال size؟ Size medium. Sweatpants تبعها بيجي من هون ربط، بنطلون كتير طويل، والإجر تبعته إلها إسوارة، ومن جوا قماشته بتدفي، so أتوقع إنهم رح يكونوا كتير بدفوا. Okay، هاي بلوزة اللي هي بتيجي كتير كتير واسعة. بحب أحكي لكم إنه هذا ال size اللي هو سمول، بس طلعوا قد إيه هي كبيرة. وهاي البلوزة بحب أحكي لكم إن هي style ها هيك، هذا size small، طلعوا قد إيه هي واسعة. عندي لون بالضبط بنطلون نفس هذا اللون، فراح ألبسهم التنين مع بعض وراح تشوفوا كيف راح انسقهم بالانستغرام. بس overall الصوف تبعها كتير حلو مرتب، خياطتها حلوة، اللون الموف حلو وفي اكتر من لون، بس انا حبيت هذا اللون. هاد من القطع اللي متحمسة لإلها وخايفة منها، اللي هو هذا ال coat الجلد باللون البني. طبعا هو طالع معكم عسلي، بس لا هو لون بني. هو طبعا كمان بده كوي، على الكوي راح يبين أحلى. Coat بيجي معه هذا الحزام، بيجي كتير طويل، وأنا أخدته بسايز سمول. طبعا هو كتير حلو، الجلد تبعه كتير حلو، ولكن للأسف لازم كوي حتى يبين معكم أكتر. بس overall كتير حبيت، تمنيت لو اني جبت نمرة أكبر، يمكن راح يطلع أحلى إنه يكون أوسع أكتر من هيك، مش على قد على الزبط. خليني أفرجيكم إياه على الواقف. كتير حبيت هذا ال coat، بس حسيت إنه في غلط بسيط لو عدلنا راح يطلع أحلى وأحلى، اللي هو هدول الزرار كتير مظهرهم عادي، لو بدلناهم بزرار تانيين شكلهم شيك وأحلى راح يقلب شكل هذا ال coat كتير. بس overall الجلد هلا كتير طالع موضة، حبيت. Okay. okay، ولأني كتير قرأت comments إنه البيجامات من هاي ال brand كتير حلوة، فراح تشوفوا بيجامات في هذا ال haul. أول بيجاما اللي هي هاي عليها stars، كتير بحب النجوم، وبنطلون. okay هلأ ماشية كتير بتدفي، وأنا أخدتهم ب size small. كتير منظرها حلو، كتير شكلها حلو، بتدفي. فأكيد ما راح أقدر أقيس لكم البيجاما، بس overall بتدفي. هاد اللي هو عبارة عن dress، هذا عبارة عن dress jeans بيجي طويل. هالفستان شفته على ال website، كانت الموديل لابسته وكنت مفكرة انه بيجي معه القميص، بس هو لا ما بيجي معه القميص، بس فينا نلبسه للبيت، نخليه للبيت، كتير بيطلع حلو. او فيكم تلبسوا اي قميص موجود عندكم تطلعوا فيه برا، بس overall كتير حلو. وهاي كمان بيجاما تانية لونها pink وعليها الطراف purple، وهاي بنطلونها كتير طويل وواسع. يعني يبدو اني انا غلطت، جبت size medium فطلعت كتير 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 كبيرة، بس overall حلوة، مشيتها بتدفي. وهيك شكل هذه البلوزة، هي لونها بني، بني على بالضبط لون الكاكاو، مش بني كتير غامق. بيجي عليها هون مثل شبرة صغيرة، الزرار تبعتها كتير مرتبين، بس again أنا غلطت وجبت size medium، المفروض إني أنا أجيبها size small. I think إنه على الكوي رح تطلع كتير حلوة بعد ما تنكوى، يمكن هيك انتو فاهمينها غلط، مش معطينها حقها، تصوير مش معطيها حقها، بس هي قطعة كتير مرتبة. okay بما انه عنا بالاردن جاينا منخفض وتلج، فبالليل اكيد لازم ندفي حالنا. لونها ازرق كتير حلو، وهاي هيك شكل البنطلون. كمان بيجاما باللون البنفسجي وبال size medium، وبرضو انا المفروض اخدت سمول، مش عارفة ليش اخترت كله medium. وبيجي معها بنطلون، طبعا مشيتهم كتير بتدفي. overall كل البيجامات حلوين، بس انا اخترت size اكبر بكتير، so ما بعرف اذا رح يجوا علي او لا، بس مرة تانية رح اخد بالي اكتر من القياسات. واخر قطعة معنا اللي هي كمان حلوة كتير كتير، اللي هي هذه ال top. هذه ال top اللي هي بتيجي هي مخيطة مع بعض، بس هيك style ها بيجي زي كأنه one shoulder وانتو لابسين تحته قميص. متوفر منها كذا لون، أتوقع أسود ورمادي وبيج، أنا جبت اللون البيج، كتير حبيتها وأخدتها بال size، يا رب ما يكون medium، large. مفروض إني أخدتها ب size أصغر، مش عارفة أنا بالنسبة إلي القياسات بهذا ال haul ضاربة. وبس هيك بنكون خلصنا هذا الفيديو اللي فرجيتكم فيه هدول القطع من brand اسمها دايزي، بتلاقوها موجودة على شيان. بتمنى تكونوا حبيتوا هذا الفيديو واستمتعتوا وانتوا عم تحضروه. إذا حبيتوا هذا الفيديو please ما تنسوا تعملوا like وتعملوا share لهذا الفيديو وتشاركوه مع صحباتكم لحتى عيلتنا تكبر. طبعا أكيد ما تنسوا تتابعوني على account ي على الانستغرام، رح أحط لكم إياهم. بحبكم كتير كتير واشتقت لكم كتير، وإن شاء الله أقدر أشوفكم بالفيديو اللي جاي. bye bye.